الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي أنزل إلينا كتابا فيه نبأ ما قبلنا وخبر ما بعدنا وحكم ما بيننا. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسن ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد أرسله الله بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فختم الله به الرسالة وهدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة، وفتح برسالته أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فأشرقت برسالته الأرض بعد ظلماتها وتألفت به القلوب بعد شتاتها، فأقام به الملة العوجاء وأوضح به المحجة البيضاء، وشرح له صدره ووضع عنه وزره ورفع ذكره وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. أرسله صلى الله عليه وسلم على حين فترة من الرسل ودروس من الكتب، حين حرف الكلم وبدلت الشرائع واستند كل قوم إلى ظلم آرائهم وحكموا على الله ورسله بمقالاتهم الفاسدة وأهوائهم، فهدى الله به الخلائق وأوضح به الطرائق وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور وأبصر به من العمى وأرشد به من الغي وجعله قسيم الجنة والنار وفرق به ما بين الأبرار والفجار والمؤمنين والكفار، وجعل الهدى والفلاح في اتباعه وطاعته والضلال والشقاء في معصيته ومخالفته، وامتحن به الخلائق في قبورهم، فهم في القبور عنه مسؤولون وبه ممتحنون. وأصلي وأسلم على آله الأطهار وصحبه الأخيار، أبر هذه الأمة قلوبا وأفضلها علما وأقلها تكلفا، وعلى من سلك سبيلهم واستنار بنور الإسلام واستمسك بهدى القرآن وتابع الرسول الخاتم صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء السادس بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا القرآن العظيم. في بداية هذا اللقاء أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، ما زلنا مع مقدمة بين يدي تفسيرنا في كتاب ربنا القرآن العظيم. فيما مضى من لقاءات بينا بعضا من المفاهيم الهامة التي ينبغي لطالب العلم والراغب في تعلم التفسير أن يعيها وأن يكون على علم بها. وفي هذا اللقاء نواصل ما بدأناه، نتحدث في هذه الليلة
عن بعض من المسائل أيضا الهامة التي ينبغي على طالب العلم والراغب في تفسير القرآن أن يعيها وأن يكون على علم بها. ومن هذه المسائل أولا معنى التفسير لغة وشرعا. معنى التفسير لغة وشرعا. كلمة التفسير في لغة العرب تأتي بمعنى الكشف عن المغطى. الكشف عن المغطى، أمر مستور مغطى إن كشفت عنه الغطاء فهذا هو التفسير في اللغة، هو بيان وتوضيح لشيء مستور مغطى. فعندما تكشف أنت الغطاء عن هذا الشيء المستور يسمى هذا الكشف بالتفسير. يبقى لما حد يسألني إيه معنى التفسير في اللغة العربية أقول له الكشف عن المغطى. الكشف عن المغطى هذا عن معنى التفسير في لغة العرب. فما معنى التفسير شرعا؟ معنى التفسير شرعا بيان معاني القرآن الكريم. بيان معاني القرآن الكريم. يبقى إذن علمنا الآن معنى التفسير في اللغة وفي الشرع. مهم جدا للطالب يكون على علم بتلك المصطلحات والمفاهيم. فالتفسير لغة هو الكشف عن المغطى، وشرعا هو بيان معاني القرآن الكريم. كثيرون هؤلاء الذين يقرؤون الآيات في كتاب الله عز وجل ولا يعرفون معناها، فقل أن يخشعوا وقل أن يتدبروا. مهم جدا على كل مسلم ومسلمة أن يعي معاني كلام الله عز وجل، ولن يتأتى له ذلك إلا من خلال التفسير. إلا من خلال التفسير. السؤال الآن بعد أن عرفنا معنى التفسير لغة وشرعا، ما حكم دراسة تفسير القرآن؟ ما الحكم يا ترى؟ تعلم التفسير واجب على كل مسلم ومسلمة. تعلم التفسير واجب على كل مسلم ومسلمة. ما الدليل على الوجوب؟ يقول الله تعالى في سورة صاد الآية 29: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وجه الدلالة في هذه الآية أن الله تعالى بيّن أن الحكمة من إنزال هذا القرآن العظيم أن يتدبر الناس آياته ليتدبروا، وهذا أسلوب أمر. وكما درسنا في علم الأصول أن أوامر القرآن والسنة تفيد الوجوب ما لم ترد قرينة تصرفها إلى الندب. ما لم ترد قرينة تصرف الأمر من الوجوب إلى الندب، وهذا الأمر لا توجد قرينة تصرفه من الوجوب إلى الندب. إذن حكم تعلم التفسير إيه؟ واجب. ومعنى واجب يأثم من يفرط فيه. يأثم من يفرط فيه. فالواجب كما عرفه أهل العلم هو ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه.
فمن أهمل هذا العلم يأثم. كيف تعبد ربك بكلامه جل وعلا وأنت لا تعرف معانيه؟ دي مشكلة خطيرة جدا، مشكلة خطيرة جدا. من هنا ينبغي على كل مسلم ومسلمة الحرص على تعلم تفسير القرآن الكريم. كذلك في قول الله عز وجل في سورة محمد الآية رقم 24 يقول الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وجه الدلالة في هذه الآية أن الله تعالى وبخ أولئك الذين لا يتدبرون القرآن، وأشار إلى أن ذلك من الإقفال على قلوبهم وعدم وصول الخير إليهم. ما دام في توبيخ فلا يوبخ الإنسان على مباح أو مندوب، إنما يوبخ على ترك الواجب. فهذا دليل على وجوب تعلم تفسير القرآن العظيم. وكان سلف الأمة رحمهم الله تعالى على تلك الطريقة الواجبة يتعلمون القرآن الكريم، يتعلمون ألفاظه ومعانيه، لأنهم بذلك يتمكنون من العمل بالقرآن. فكيف يعمل إنسان بشيء لا يعرف معناه؟ لن يتأتى لك العمل. فأنت إن قرأت كلاما وأنت لا تعرف معناه هل تتمكن من العمل بفحواه؟ الإجابة لا، لأنك لا تعرف المعنى، لا تعرف ماذا يطلب منك. إذن مهم جدا أن يهتم المسلم وتهتم المسلمة بتعلم القرآن الكريم تفسيرا وبيانا حتى يتمكن من العمل بالقرآن. فكيف يعمل إنسان بكلام لا يعلم فيه مراد الله عز وجل؟ فلن يتمكن إذن من إيه؟ من العمل. قال أبو عبد الرحمن السلمي رحمه الله تعالى: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. وده منهج الصحابة يا جماعة فيما يتعلق بالقرآن. يعني أبو عبد الرحمن السلمي أحد التابعين بيتكلم عن طريقة الصحابة في تعليمهم لغيرهم، كيف علم الصحابة من جاء من بعدهم من التابعين. يقول هذا التابعي الجليل يقول: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن، أي يعلموننا قراءة القرآن، كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود. وانظر إلى همة الصحابة، هم تعلموا العلم من رسول الله، وبعد أن تعلموا وعملوا بالعلم بدأوا يعلمون العلم غيرهم. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر فقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قد أشرت لكم من قبل النبي قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومعنى خيركم فالحديث يستنبط منه على الأمة جميعا أن توقر أهل العلم، لأن أهل العلم شهد لهم القرآن وشهد لهم النبي العدنان بأنهم خير الناس، وما دام هم خير الناس فلا بد أن يوقروا ويعرف قدرهم ويعرف
قدرهم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهذه خصيصة هامة جدا. كذلك يتضمن الحديث بيان منزلة التعليم في الإسلام، فليس العلة أن تتعلم أنت فحسب، لا، تتعلم لتعمل ثم تعلم غيرك، لأن من نية طالب العلم عندما يتعلم العلم ينوي أولا بعد الإخلاص لله تعالى وابتغاء مرضات الله تعالى بتعلم العلم، ينوي ثانيا رفع الجهالة عن نفسه. أنت ليه بتتعلم؟ لأن العلم نور، وبالعلم تزال الجهالة، فالعلم نور. ولذلك عندما دخل الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه وأرضاه على الإمام مالك ليتعلم العلم على يديه، فنظر إليه الإمام مالك ببصيرة العالم فقال: يا ابن إدريس، إني أرى عليك نورا فلا تضيعه بظلمة المعصية. إني أرى عليك نورا فلا تضيعه بظلمة المعصية. فطلب العلم نور، والراغب في طلب العلم العلم فيه نور. فإن تعلمت أنت تنوي أن ترفع الجهالة عن نفسك. وانظر إلى قيمة العلم، كلما تعلمت شيئا من كتاب ربك أو من سنة نبيك ازددت بصيرة وازددت رفعة وازددت قربا من ربك عز وجل. العلم، فأنت بتنوي رفع الجهالة عن نفسك أولا حتى تحيا في النور وحتى تعيش حيا. فهناك من يعيشون بين أظهر الناس وهم أموات وليسوا بأحياء. واضح؟ لأن الجهل موت، وإن سعت الأبدان حولنا، ولكن الجهل إيه؟ موت، والعلم حياة. سبحان الله. فأنت تنوي رفع الجهالة عن نفسك لتحيا حياة طيبة في الدنيا والآخرة، ولتعيش على ظهر الأرض حيا بالعلم. وبعد كده تنوي رفع الجهالة عن غيرك. ربنا من عليك، أيوة، وفضلك وخصك بالعلم، وده من فضل الله عز وجل. واضح؟ طيب، الله من علي وفضلني وخصني، فلابد أن أعامل الخلق بالإحسان. فأنا أتعامل مع ربي بالإحسان، أن أعبد ربي كأنني أراه، فإن لم أكن أراه فإنه يراني جل وعلا. هذه واحدة. طيب، الإحسان مع الخلق أن أبذل لهم الخير وسعي على قدر استطاعتك. واضح؟ فأنت كمسلم مشروع خير للبشرية. خلي بالك أوي يا جماعة، نحن نعيش لنحيا حياة أبدية. مرحلة الحياة الدنيا هذه قصيرة، فاغتنمها لتحيا الحياة الأبدية، الحياة الحقيقية في جنة الله رب العالمين. ولن يتأتى لك ذلك إلا بالإحسان. إحسان إلى الله عز وجل بأن تحقق العبودية الحق، وأن تعلم أن ربك رقيب عليك، يراك، يسمعك. واضح؟ إحسان إلى الخلق أن تبذل لهم الخير وسعك قدر استطاعتك، وأن تستنفذ طاقتك في خدمة الناس، وفي تذليل الأمر للناس، وفي تيسير الأمور للناس، وأن تقدم ما في وسعك. ربنا من عليك بالعلم، يبقى تجاهد بالعلم، إنك ترفع الجهالة عن الناس. ربنا من عليك بالمال، يبقى تجاهد بالمال، ترفع الحرج عن أصحاب الحاجات، من يتيم، من فقير، من محتاج إلى آخره. ربنا من عليك بالصحة، نعمة عظيمة جدا، يبقى تستخدمها في طاعة الله وتسعى في مصالح المسلمين ما دام عندك الصحة. ربنا من عليك بالوقت، يبقى تبذل وقتك في سبيل الله، وهكذا تحسن إلى الخلق. يبقى لابد أن تنوي بتعلمك للعلم أن ترفع الجهالة عن نفسك، ثم ترفع الجهالة
عن غيرك، وتنوي أيضا الدفاع عن شرع الله رب العالمين. تنوي الدفاع عن شرع الله رب العالمين. فمن يا ترى يدافع عن الشريعة غير طلاب العلم؟ قد ذكرت لكم قبل عندما تكلمنا قديما عن منطلقات طالب العلم والأداب التي ينبغي أن يتحلى بها والنوايا التي ينبغي أن تكون عنده وعند الطلب، وذكرنا أن من ضمن هذه الأمور الدفاع عن الشريعة. فقلت مثلا هب أن إنسانا يثير الشبهات ضد الإسلام والمسلمين، ودخل مكتبة علمية فيها أمهات الكتب، ماشي كده، وقعد عمال يثير الشبه في المكتبة، هل يتمكن كتاب من الموضوع على الأرفف أن يرد عليه؟ ما يستطيع الكتاب. أمال مين اللي يرد؟ طالب العلم اللي تعلم العلم، يسمع منه الشبهة، يفندها، يعرضها على القرآن والسنة، ويقدم الدليل والبرهان على كذبها نصرة للدين وتأييدا لشرع الله رب العالمين. فمهم جدا ان انت وانت بتطلب العلم يكون عندك الهم ده وعندك المنطلقات دي. انا مش جاي اجلس مثلا مجلس علم المتعة زي بعض الناس، يجي يجلس مجلس العلم، سلام الشيخ النهارده احنا اتكيفنا النهارده، كان درس واحد الدرس، مش بقول واحد الدرس يا جماعه، بتقول واحد الدرس؟ لا ما بقولش. انت ما بتقولش، انت يا شيخ الجزائريين ما بيقولوش يعني، يبقى انت وانسى اللي بتقول. يقول لك الشيخ النهارده قال درس، طيب تعالى اتعلمت منه ايه؟ طب الشيخ قال ايه؟ هنعمل زي صاحبنا اياه؟ بلاش. احنا عايزين وانت بتتعلم العلم يكون عندك هذا الفهم، مش مجرد ان انا جاي اتلذذ بسماع درس او استمتع، لا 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 لا، ده انا جاي وعندي هم كبير قوي، اتعلم علم موجه لعمل، اعمل بالعلم. اعمل بايه؟ بالعلم. وكان هذا منهج الصحابه رضي الله عنهم اجمعين. هذا احد التابعين يقول عن منهجهم: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن كعثمان بن عفان. شوف الخليفة الراشد يعلم الناس القرآن لأنه عنده العلم، فلا بد أن يبذله. عارف ليه؟ لأن لكل شيء زكاة. احفظ ده كويس. المال له زكاة، الصحة لها زكاة، العلم له زكاة. زكاة المال معروفة، قدر محدود، إذا مر حول على النصاب بتطلع 2.5%. طيب زكاة الصحة استخدامها في الطاعة وفي قضاء حوائج الناس. طيب زكاة العلم أن تبذله للناس وأن تعلم الغير. يعني أنت جلست معايا مجلس العلم، لازم تأدي زكاة المجلس ده. اللي تعلمته تعلمه لغيرك، اللي تعلمته تعلمه للغير. يعني مثلا قاعد جنب مني هتقول مثلا حاضر المحاضرة 50 فرد، لو كل فرد راح علم واحد، ال50 هيعلموا كم واحد؟ 50 بقوا 100. ال100 دول بقى علموا كمان كل واحد 200، وهكذا ينتشر العلم. ما وصل إلينا العلم إلا هكذا. واضح؟ فكان السلف يعلموننا هذا، صحابة النبي محمد رضي الله عنه أجمعين. اتعلم يبدأ يعلم. فأنا عايزك أنت برضو كده، اتعلمت الخير، أيوه، في بيتك مع زوجتك علمه، مع ابنك علمه، صاحبك في العمل علمه، جارك علمه، ذكره. بكده بيحفظ العلم وينتشر. وذلك انت حتى تلاحظ كده ان النص اللي انت دايما تقوله للناس بيثبت عندك. كل ما تشتغل بيه مع الناس يثبت عندك، كل ما تعلم الناس يثبت عندك. فمن أراد حفظ العلم عليه أن يبذله للناس. واضح كده؟ كلما علمت الناس العلم ثبت العلم عندك، وعلمك الله ما لم تكن تعلم جل وعلا، لأن الجزاء من جنس العمل.
فشوف الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم كعثمان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات، يتعلموا 10 آيات من إيه؟ من فم النبي محمد. يتعلمهم يعني إيه؟ يعني عرفوا المعاني وما فيها من أوامر ونواهي وأخبار، وبدأوا يطبقوا الأول عملا. يعني لما يسمعوا قول الله تعالى وأقيموا الصلاة. طب إيه معنى الآية؟ إن الصلاة واجب تأديها في أوقاتها بشروطها وأركانها وواجباتها وسننها. يبقى لازم تصلي وتتبع هدي النبي، صلوا كما رأيتموني أصلي. يبقى لازم أطبق على نفسي أولا، وبعدين أطبق على الغير وأعلم الغير قدر استطاعتي. واضح؟ وقس على ذلك بقى جميع الأوامر وجميع النواهي. في نهي لازم تبعد أولا، تجتنب. طب اجتنبت، تعلم غيرك أن يجتنب. واضح؟ وأنا الحمد لله بقيت كويس، بتعلم وبقيت كويس وبأدي. طيب غيرك ليك جار، هل تتركه يحترق بالنار؟ إما فين حسن الجوار؟ لازم تأخذ بيده إلى رحمة الله تعالى بالدعوة بأسلوب طيب لين هين. طيب صاحبك في العمل اللي بتقعد معاه 8 ساعات كل يوم تقريبا، مش ده له حق عليك؟ إذا كان هو بعيد عن المنهج أنت مسؤول. احنا بنقعد ناكل بعض ونضحك مع بعض. طب ما انت طول عمال تضحك معاه وتكلمه. طب ذكروا بالله، لأن يوم القيامة هيمسك في عنقك كأنت. يا رب ده كان معايا ما قاليش، ما بلغنيش، كان بيروح المسجد ويتعلم ما علمنيش، ما ذكرنيش، سابني. هل انت حمل الكلام ده يوم القيامة؟ لا. ابنك مسؤوليتك، بنتك، زوجتك، يبقى لازم تعلمهم من خير انت اتعلمت. واضح؟ مهم جدا. عشان اخدت الدرس واتبسطت ومية مية، لا، لازم ارجع بقى البيت اشوف المسؤوليات، اذكر وانبه وابذل اسباب الهدايه واجتهد واصبر واصطبر كما امر القران. قال الله تعالى للنبي الامين: وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليه. ما قالش ايه؟ واصبر، ده الاصطبار من المبالغه. يبقى أنت في مقام التعليم محتاج لصبر جميل، تحمل الأذى وتحمل إن ده هم، ده دين. إن لم نحمله نحن فمن يحمل؟ اسأل نفسك كده، إن لم نحمل نحن فمن يحمل؟ فلو كل مسلم يا جماعة يعني وجد في نفسه وقال في نفسه إن الإسلام ده كله همي أنا لوحدي، الأمة دي هتنصر. والله يا جماعة لو كل فرد من الأمة دي قال إن الإسلام ده همي أنا لوحدي، إيه اللي هيحصل؟ هتتغير حياتنا كلها. إن لو كل إنسان شعر بالهم ده، إن الدين ده همي أنا وإن أنا مسؤول، والله يا جماعة كل شيء هيتغير. لأن لو همك هتجتهد من أجله، هتبذل جميع الأسباب وكل ما في وسعك، إن ده دين هم وهمك. كما كان علماؤنا يعلموننا نحن صغار يقولون: الإسلام ده شيلتكم، لازم تشيلوها. عارف يعني شيلتك؟ يعني همك لازم تشيل، ما ينفعش أترك. لو كل واحد انشغل بنفسه هتضيع الأمة. يعني شوف الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم كانوا في مكة صح؟ وفي المدينة. لو مثلا بلال بن رباح رضي الله عنه وارضاه اتعلم من النبي وخلاص، قعد في مكة وخلاص ملوش دعوة بغيره، اديني بصلي وبعبد ربنا وزي الفل تمام التمام، بمجرد موتهم ضاع الدين ولا ايه؟ كان يضيع الدين. ما دام هيكون بقى كل واحد يكتفي بنفسه ماليش دعوة بغيري، ايه اللي يحصل؟ كنا احنا مسلمين، هيجي لنا منين الاسلام؟ ما فيش حد اتحرك له. انما لما الصحابه علموا المقصد ان الاسلام ده هم عظيم قوي ومسؤوليه كبيره، اتحركوا. ابو ذر الغفاري رضي الله عنه وارضاه
راح مكة واتبع النبي. خلي بالك من اللي جاي. والنبي علمه يعني ايه الإسلام بعلم اهو. طبعا دول أهل اللغة. علمه يعني ايه توحيد، ايه المقصد من الإسلام، ماشي كده. فعلمه، اتعلم. عمل ايه أبو ذر الغفاري؟ راح ساب النبي وراح ماشي. ما قالش بقى أنا هقعد جنب النبي. لو كل واحد قال هقعد جنب النبي ايه اللي يحصل؟ ما كانش انتشر الإسلام. مش اتعلم؟ اتحرك بقى، ما تقعدش جنبي، اتحرك، علم الغير. أبو ذر راح قبيلة غفار وبدأ يعمل ايه بقى؟ اللي هو اتعلمه من النبي بدأ ينشره ويصبر عليه. ومرت السنين وسيدنا النبي هاجر للمدينة. وبعد فترة من الهجرة، خلي بالك من اللي جاي، أبو ذر الغفاري جاء مهاجرا إلى النبي ومعه قبيلتان دخلوا الإسلام، قبيلة غفار وقبيلة أسلم. رجل بأمه، رجل، قبيلتين دخلوا الإسلام. فلما راح للنبي قال النبي جاءكم أبو ذر بقبيلة غفار غفر الله لها، وقبيلة أسلم سلمها الله. الله أكبر. وقال النبي فيه ما أقلت الغبراء وما أضلت السماء أصدق لهجة من أبي ذر. الله أكبر. رجل شفناه في معركة تبوك لما كان البعير بتاعه ضعيف، فترك البعير وحمل متاعه على ظهره وقطع الصحراء سيرا على قدميه ليلحق برسول الله. فطبعا الجيش سبق وهو تأخر. بعض الصحابة ظن به السوء. هو الصحابة بشر ولا مش بشر؟ الصحابة بشر. والعصمة لمين؟ الأنبياء فقط والرسل. عشان تخلي بالك برضو احنا بشر. فالصحابة بعضهم ظن السوء بمين؟ بأبي ذر، إن هو تخلف عن رسول الله. وبعدين نظروا خلفهم فرأوا شبحا قادما من بعيد، خيال كده جاي من بعيد قوي. فبيقولوا لسيدنا النبي، فماذا قال النبي؟ نظر وقال كن أبا ذر. الله أكبر. ثم لما أساءوا به الظن قال له النبي لا تسيء الظن بأبي ذر. الله أكبر. إيه بالفعل يا إخوتان كان أبو ذر، كان أبا ذر. فلما قدم إلى النبي بقى إيه يسمع منه إيه اللي حصل، اتأخرت ليه؟ فحكى له قصة البعير كان ضعيف مش قادر يمشي وهزيل، فتركت ومشيت على قدمي. الله أكبر. ماذا قال النبي؟ قال يرحم الله أبا ذر يمشي وحده يموت وحده يبعث يوم القيامة وحده. يبعث لوحده أبو ذر. ليه؟ لأن الإسلام كان هم، شال هم الإسلام، واضح؟ وظل حياته داعيا إلى الله رضي الله عنه وارضاه. ده منهج الصحابة يا جماعة، كان عندهم هم، واضح؟ فأنا عايزك تطلع على سيرهم واختار لك أحدهم واتبع، شوف طريقته في العلم، في التعليم، في العمل، في العبادة. كلهم جايبين من عند مين؟ من عند النبي. أسوتهم مين؟ النبي. فإن تأسيت بأحدهم تأسيت بمن؟ برسول الله. إنهم جايبين من عند النبي. تجد بعضهم كده مثلا نبغ في العلم قوي، بعضهم في جانب العمل، بعضهم مش عارف في جانب الصدقة، بعضهم في جانب قيام الليل، بعضهم في قراءة القرآن. شوف بدي أبواب خير. ولذلك إخوتان من رحمة الله بنا أن الله تعالى كده يعني جعل لكل إنسان بابا وأبوابا. تجد واحد بس سبحان الله تلاقيه في قيام الليل يجد نفسه قوي. إن وجدت نفسك في القيام اجتهد في القيام، ده باب للجنة. واحد ثاني يجد نفسه في قراءة القرآن، واحد ثالث يجد نفسه في تحصيل العلم،
واحد رابع يجد نفسه في الصدقة. شوف حالك، فتش عن باب الخير بداخلك. هنا باب الخير اللي عندك انت بتبرع فيه ايه؟ كده اتقنه والزامه، ويا حبذا ان تجعله بينك وبين ربك عشان توصل. عشان ايه؟ كلنا مسافرون، والسفر طويل طويل طويل، والسعيد من يصل. ايه ده؟ في ناس مش هيوصلوا. والله في ناس مش هيوصلوا للصراط ويقذفون في النار قبل الصراط، لكن في ناس هتوصل وهتمر على الصراط كالبرق، وفي ناس هتمر على الصراط كالريح، وفي ناس هتمر على الصراط كمن يركب دابة مسرعة، حصان أو ما شابه ذلك. ومنهم من يحبو حبوا، ومنهم المقردس المخدوش في النار والعياذ بالله، على حسب العمل والجهد للدين. أنت عايز توصل ولا لا؟ عايز توصل. الطريق معروف، طريق النبي محمد من الآخر يعني، مش محتاج كلام كثير. طريق النبي. أنا عايز أوصل، يبقى أجتهد، وإوعى تنظر وراك، خليك دايما ناظر لأمامك. اوعى حاجة تعوقك وتعطلك عن سيرك، لأن المعوقات دي كلها بتضيع عليك أوقات وأعمال، بتعطلك. وكل ما تعطل كل ما طال السفر عليك وطالت المشقة عليك. واضح؟ فأنا عايزك تبقى خفيف على الطريق، اجتهد حتى تصل، وإن شاء الله نصل بالهمة وباتباع النبي. والله هنوصل. بس أهم شيء يا جماعة، هي قضية سهلة جدا. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. هذه المعيار. أنا كثيرا ما أقول لك قلبك، انتبه لقلبك. صح؟ تسمع مني كثيرا هذا الكلام ولا ما سمعتهوش؟ دايما أقول لك قلبك يا مصطفى. صح؟ خلي بالك من قلبك، خلي بالك من قلبك يا فداء. صح؟ هي القلب يا جماعة. خلي بالك من قلبك قوي، اوعى، علشان توصل. لأن يوم القيامة من ضمن أسمائه يوم الحسرة والندامة. عارف الآخر يا جماعة والدنيا عاملة زي إيه؟ زي ما طول النهار والليل. خلي بالك قوي من مقياس. يعني الله جعل لنا آيات في الدنيا، عندك ليل ونهار. صح؟ آيتان من آيات الله. النهار لإيه؟ للعمل والسعي والاجتهاد، والليل لإيه؟ للراحة والسكون. صح كده؟ اللي بيشتغل بالنهار صح ويجتهد صح بياخد راتب، ولا إيه؟ ياخد أجر العمل. واللي خد الراتب العالي لأنه اجتهد بيفرح ويفرح كل اللي حوالين منه إنه جه كسبان ربحان. صح؟ فلان شغال بيجتهد، في آخر اليوم الساعة مثلا ب10 يورو، هو النهاردة اشتغل 10 ساعات، ف10 ب100 يورو. راجع آخر النهار سعيد جدا، بمجرد ما خد الراتب نسي تعب اليوم. الورقة الخضراء اللي انتوا عارفينها طبعا، بمجرد ما تظهر الورقة الخضراء كده خلاص تجد فيه هنا ايه؟ سكينة وراحة، لأن عمله وجد له أجر. وهو راجع يعمل ايه؟ يقول لك اروح اعمل اين كوفن. يعني ايه اين كوفن؟ يروح يشتري مشتريات، يروح يجيب شوية فاكهة للعيال 100 يورو. ايه يعني المصروف لي 20 يورو؟ أبحبح على العيال، أجيب شوية فاكهة حلوين كده وشوية عصير، والبنت عايزة شوكولاتة والواد مش عارف عايز بسكويتة، وأعمل لهم كده أين كوفن بلغة الألمان. أجيب شنطتين معايا كده وأروح داخل البيت. أول لما أخش البيت كله فرحان.
ما هو انت ماشي الصبح الزوجه قالت لك بقول لك ايه، نفسي اكل تفاح، من عيني يا غالي هجيب لك التفاح. جيت اخر النهار جايب لها التفاح يا ولد كده، طبعا جاب لها اللي بتحبه، جاب لها طلبها. تخيل شكلها هتعمل معاه ايه في البيت؟ هتدلعك دلع مش بعده دلع، ما انت راجل ولا ايه؟ وبسيطها ومريحها وجايب لها كل اللي عايزاه، تقول لك ده جايب لي اللي نفسي فيه كله، يبقى هتزمزق معاك. هي بتزمزق من ايه؟ فشوفها عايزه ايه. وقلت اكثر من مره، وتفتكروا زمان لما اتكلمنا عن بيت المسلم وكيف نبنيه، قلت لك يا خايب يا اللي بتيجي تشتكي دايما في بيتك، هتلاقي شوكولاتايه وانت مروح، مش هتكلفك كتير، ب 35 سنت شوكولاته بالبندق، ايه موجوده في ارضي ده ولا اسمه ايه ده، نتو ده 35 سنت، هتجيب لها 3 بيورو، شكل لها. قول لها ده انا اجيب لك بقى حته شوكولاته طول الطريق، وانا في الشغل عمال افكر فيك ومش ناسيك، وعايز اخلص قبل ما يقفلوا المحل عشان اجيب لك الشوكولاته. الله اكبر، تخيل الكلمتين دول عندها قد ايه. والواد كان طالب تفاح، جبت له تفاح، والبنت عايزه، لا جبت لها اللعبه، البيت كله فرحان وانت نايم مرتاح وكله فرح. بخلاف بقى ما حضرتك رحت وما اشتغلتش، ماشي كده، وبالتالي ما قبضتش، ترجع بقى مدلدل راسك. طبعا هو داخل كده العيال بيجروا عايزين بقى الحاجات اللي هو جاي، ما لقوش حاجه، الواد يكشر والبنت تبكي، يقول وريته ما جه. كل يوم داخلين يدور ايده قدام، والتانية طبعا بقى ايه، يا ما جاب الغراب لامه انت جيت يا سابع، طيب بتقولها بالتريقه، ينكسر صاحبنا ويمكن ينكد عليه وتنكد عليه، وتبقى مشكله ومعركه في البيت. ليه؟ جه خسران تلفان، ماشي كده. والنوم بقى يذكرك بالموت. النهار مهما طال بيجي ليل ولا ايه؟ ولا ايه؟ النهارده صليتوا الفجر صح؟ الفجر كان الساعة 6، دلوقتي الساعة كام؟ كام الساعة الآن؟ الساعة 7 بعد العشاء اهو. النهار راح فين؟ راح فين؟ مشي. جه الليل، بعد شوية هتنام، هتموت الموتة الصغرى. هل هتصحى بكرة ولا لا؟ مين فينا اللي هيصحى بكرة وله عمر؟ ومين فينا اللي هينام ما يقومش؟ هي الدنيا والآخرة كده، جعل لك الليل والنهار آيتين عشان تنتبه. مهما عشت في الدنيا عاملة زي فترة النهار دي هيعدي، وفجأة هيجي ايه؟ الليل. حياتك 20 سنة 50 سنة 100 سنة هتعدي، وبعد كده موت. فكانت الدنيا عمل زي النهار، عمل وسعي. الآخرة حساب، مفيش عمل، خلاص خلاص خلص العمل كان في الدنيا، هنا الحساب بقى. فاللي هينجح في الحساب هو ده اللي هيفرح. ولذلك لما تقرأ في سورة الحاقة، فأما من أوتي كتابه بيمينه، أدي يوم الحساب أهو، فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. إيه معنى الآية دي؟ هاؤم تعالوا، ده بيتنطط في ساحة الحرب، بيجري في أرض المحشر من السعادة، بينده لكل الناس تعالوا هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابي. الظن هنا بمعنى اليقين. أنا كان عندي يقين في الدنيا إن في موت وفي آخرة وفي حساب وفي جنة وفي نار، فاللي عنده يقين أدى العمل ولا إيه؟ فنجح، بقى ربحان، بقى سعيد. ولذلك الجزاء بقى إيه؟ فهو في عيشة راضية.
قلت لكم شوف التعبير القرآني، فهو في عيشة راضية. قلت لكم من قبل قال بعض أهل العلم وصف الله العيشة بأنها راضية. إذا كانت العيشة راضية فما بالك بمن يعيشها؟ العيشة نفسها راضية، طب اللي يعيش فيها شكله إيه؟ الله. يعني أذكر مرة أخ لنا تزوج فخدني بقى أروح أزوره، فعايز يفرجني على أوضة النوم بتاعته. يعني إن شاء الله جايب أوضة نوم، الكلام ده من 20 سنة، كان جايبها ب25,000 جنيه. أنا قلت إيه 25,000 جنيه أوضة نوم؟ يعني إيه؟ بتعمل إيه دي؟ أتاري جايب سرير مدور بمكنة بيدور. والله العظيم ينام عليه ويشغل المكنة يلف بيه بالبطيء. ابن الايه؟ قال لي السرير ده لوحده المكنة دي بس اللي بتلف دي بحوالي 5000 جنيه. قلت له يعني السرير ده بيتنام عليه؟ ده مش متخيل. قال لي اسكت يا عم الشيخ، نوم ايه؟ ده مملكة ده. قلت سبحان الله، امال الجنة فيها ايه؟ الجنة فيها ايه؟ إذا كان ده إعداد البشر للبشر فما بالنا بإعداد رب البشر للبشر. ولذلك أنا بصدق والله دايما أقول كده، يا رب إن دخلت الجنة عايز سرير من ده اللي بيلف ده. طبعا دي دعاء ده. الناحية الثانية بقى اللي يجي خسران، وأما من أوتي كتابه بشماله، نسأل الله السلامة، فيقول يا ليتني لم أوت كتابي. أو الحسرة والندم. ينفع؟ هنا ما ينفعش خلاص بقى. كان ينفعك في الدنيا وينفعني في الدنيا، لما أقصر أندم وارجع وأتوب ربنا يقبلني لأنه غفور رحيم تواب. في الدنيا كان ينفع، إنما بعد الموت يا جماعة ما ينفعش حاجة خالص. الندم ما ينفع، خلاص انتهى، الدنيا راحت، ذهبت، ولت، أدبرت، ولا رجوع. يبقى الندم مش هينفع. يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدري ما حسابي، يا ليتها كانت قاضية، الهلاك يعني. ما أغنى عني مالية. المال بقى نفع؟ اللي كنا يعني تعبين أنفسنا من أجله في الدنيا وبعدنا عن الفرائض وعن الطاعات، نفع هنا؟ أبدا. فين المال؟ ذهب في الدنيا خلاص. بالله عليك اسأل نفسك كده، اللي بيموت بياخد معاه الأموال؟ بيحطها له في الكفن وماشي؟ يعني مثلا عمل ثروة 100,000 يورو، هل ينفع يحطها له في الكفن كده؟ ده أولاده ياكلوه. يا عم روح في داهية، مع السلامة، عايزين المال تقول لي احطه له في قبره؟ ده مشكلة. ما بيتحطش المال معاك، خلاص انتهى، عديت. ما أغنى عني مالية. طب هل هينفعك هناك في الآخرة؟ والله أبدا. عشان كده بقول لك اوعى المال يشغلك عن الدين وعن تربية الأولاد. اوعى، الله يرضى عليك. يا جماعة احنا في أيام عيد الأضحى المبارك أهو، أنا عايزك من روح العيد تستنشق المعاني الإيمانية. قصة إبراهيم الخليل مع ابنه إسماعيل، قصة الذبح. بعض الناس بيسمعها على إنها قصة وبتعدي. لا، أنا عايزك تقف معها إيمانية. استنبط. خليل الرحمن رأى رؤيا أنه يذبح إيه؟ ولده. ورؤيا الأنبياء حق. ذهب إلى ابنه وخاطبه: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحه فانظر ماذا ترى. إيه رأيك يا ابني؟ الأمر كذا كذا، أمرني ربي أن أذبحك. ماذا قال الابن البار؟ قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وبالفعل بدأ التنفيذ، وجاء الفرج من عند من؟ من عند الله. وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إلى آخر الآيات. وبعدين وفديناه بذبح عظيم. هنا القصة خلصت. طب أنت بقى استفدت منها إيه؟ استفدت منها
إن إبراهيم عندما أمر أن يقدم ولده قربانا تنفيذا لأمر الله ما تباطأ وما تأخر. في الدنيا بقى بنرى أناسا يضيعون أنفسهم وأولادهم من أجل الدنيا. يتعامل بالربا ليه؟ يقول لك عشان العيال ابنه بيدخله النار، رشوة عشان العيال، برب العيال يدخل بيه النار، عشان العيال يضيع الفرائض، العيال تربية، صلي يا فلان، فين؟ مفيش وقت، العيال هربيهم ازاي؟ ده الفارق بقى يا جماعه. ده الابن قدمه الخليل ليموت تنفيذا لامر مين؟ الله. واحنا من اجل الابن بنضيع الدنيا والاخره عشان العيال، عشان العيال، عشان العيال، عايز اربي العيال، عايز البس العيال، كل ربا وكل حرام عشان العيال، وضيع الفرائض عشان العيال. يا الله، فانت لازم تستنبط المعاني الايمانيه دي، مش تحط ايديك في جيبك وخلاص وانت قاعد لي كده بردان. طلع ايديك من جيبك عشان احس كده بالنشاط. الله يبارك لك. فانا عايزك القصص القراني ما يمرش عليك مر الكرام كده. يا الله، شوف الخليل بيقدم ابنه ليذبحه تنفيذا لامر الله، واحنا بنجد بعض الناس يضيع الفرد عشان عمل الدنيا. ليه؟ العيال، الزوجة، صح كده؟ اتعلمنا يا جماعة الدرس من الخليل. اوعى ابنك يدخلك النار. شوف، ابن يرفع أعلى الدرجات، وفي ابن يودي أسفل الدركات والعياذ بالله تعالى. اوعى الابن يضيعك ويشغلك في الدنيا ويبعدك عن المنهج عشان تجمعني، فالمال هنسيبه ورانا، والأرزاق مقسومة ومضمونة، لأن الرزاق هو من؟ الله. أنت بتاخد بالأسباب فقط المتاحة دون عجلة ودون تنافس بغيض على جيفة. الدنيا دي يا جماعة عاملة زي الجيفة المنتنة، والله يا جماعة جيفة منتنة. اوعى تشغلك بقى. ما أغنى عني مالي، المال منفعش. هلك عني سلطاني، حتى المنصب ما بينفع، والله ما بينفع. خلي بالك قوي، لأن في يوم الدين من الملك؟ الله. خلاص انتهت القضية. فانتبه لهذه الحقائق، الله يرضى عليك، علشان تنجو، علشان تنجو. واحنا لازم ناخد بايدين بعض للنجاة. انا ما فرطش فيك وانت ما تفرطش فيا عشان ننجو سويا. زي ما قلت لك احنا في مركب واحد، عايزين المركب تنجو بنا، يبقى لازم كلنا نتكاتف ونتماسك ونتحاب حتى ننجو. يذكر بعضنا بعضا، ينصح بعضنا بعضا، يأخذ بعضنا بيد البعض عشان ننجو، عشان نصل. فالسعيد من يصل، والشقي من يتخلف عن الوصول. فهذه منهج العلم والعمل. هذه الصحابة رضي الله عنهم أرضاهم يعلمون بعد عمل، وهذه تعليمهم، بيعلموا العلم والعمل. العلم وإيه؟ والعمل. وعلى نفس المنهج صار التابعون ومن جاء من بعدهم ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين، وأسأل الله أن نكون منهم ممن ساروا على دربهم. وأسأل الله تعالى أن يختم لنا جميعا بخاتمة السعداء. قولوا آمين. آمين، اللهم آمين. لأن يا جماعة والله الأمر فعلا، خلي بالك إن كما ذكرت لكم من قبل حديث النبي عليه الصلاة والتسليم: قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. فكان النبي يدعو ويقول: اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. ده مين ده يا جماعة؟ ده النبي، مش سيد ولا مصطفى ولا محمد ولا، ده سيدنا النبي. سيدنا النبي اللي بيدعو الدعاء ده عشان يعلمك إن الأمر مش سهل.
فالعبرة بالخواتيم مش بالبدايات. أحيانا قد تفعل في البدايات أعمال طيبة، لكن المهم تثبت على ذلك وتستمر حتى الموت. يختم لك بعمل ولو قليل بس عمل صالح تنجو. سيدنا ابن عمر كان يقول هذا، يقول أرجو أن يقبل الله مني ركعتين فقط. ده مين ده بقى؟ ابن عمر فقيه الصحابة. فسألوه يعني ولماذا؟ قال لأنه لو تقبل مني ركعتين دخلت في زمرة القوم الذين قال فيهم إنما يتقبل الله من المتقين. يبقى إذا تقبل مني ركعتين يبقى أنا منهم، وما دمت منهم خلاص نجوت. فهل رب الله يقبل أعمالنا أم لا؟ يقبل أقوالنا أم لا؟ دي القضية الهامة جدا. لازم بقى أنت تحرص طيلة حياتك أن تموت على عمل صالح وأن تثبت على العمل حتى يتوفاك الله عز وجل وتلقاه بهذه الأعمال الطيبة. دي المهمة يا جماعة، مش مهم البدايات، لا المهم إزاي لما أجي أموت يختم لي بخاتمة السعداء. أسأل الله تعالى لي ولكم جميعا أن يختم لنا بخاتمة السعداء. قولوا أمين. اللهم أمين. اللهم أمين. وبنرى كده يا جماعة، والله رأيته في وسائل الإعلام قصة رجل كان يعطي درس علم في عقد زواج في المسجد، وبيتكلم عن الزواج وماسك الميكروفون بيعلم الناس أحكام الزواج، وأثناء الكلام والله يا جماعة وقعد على الكرسي كده ميل بس كده مات. مات فين؟ في مسجد. بيعمل ايه؟ درس علم. غيره والله ايضا اتوا به مات في شقة للزنا، هو بيزني. شوف سوء الخاتمة، شوف سوء الخاتمة، امر غريب فعلا يا جماعة. فلازم يكون همك الدين ده والثبات عليه عشان تنجو، عشان لما تيجي تموت على عمل ايه؟ صالح او قول طيب، او قول ايه؟ طيب. يبقى ده منهجهم في التعليم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والعادة تمنع أن يقرأ قوم كتابا في فن من العلم كالطب والحساب ولا يستشرحوه، فكيف بكلام الله تعالى الذي هو عصمتهم وبه نجاتهم وسعادتهم وقيام دينهم ودنياهم. يا الله، شوف القياس الجميل قوي ده. دارس الطب ده، الطالب اللي بيدرس الطب، هل ينفع يدرس كتاب من غير ما حد يشرحه له؟ هيبقى طبيب ازاي؟ ما يبقاش طبيب. ده بيسهر الليالي بحثا واطلاعا وعلما وتحصيلا عشان يتقن العلم ده فيتمكن من العمل به. طب لو ما أتقنهوش يتمكن من العمل؟ أبدا. طب ده في علوم الدنيا، ما بالك بكتاب الله؟ ما بالك بكتاب الله اللي فيه النجاة وعصمتك في الدنيا والآخرة. الله أكبر. يا محتاج منك أنك تهتم بدراسة التفسير. ويجب على أهل العلم بقى أن يبينوه للناس عن طريق الكتاب، يعني التأليف أو المشافهة، زي ما احنا قاعدين كده بندرس درس علم. يقول الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. سورة آل عمران 87 بعد المئة الأولى. وتبيين الكتاب للناس شامل لتبيين ألفاظه ومعانيه، فيكون تفسير القرآن مما أخذ الله العهد على أهل العلم ببيانه. فنسأل الله تعالى أن يعيننا على أداء هذه الرسالة. اللهم آمين. اللهم آمين. وأن نؤديها خالصة لوجه ربنا الكريم. اللهم آمين. وأن لا يكون للنفس فيها حظ. اللهم آمين. اللهم آمين. طيب إيه الغرض من تعلم التفسير؟ أنا بتعلم التفسير ليه؟ الغرض من تعلم التفسير هو الوصول إلى الغايات الحميدة والثمرات الجليلة، وهو التصديق بأخباره والانتفاع بها وتطبيق أحكامه على الوجه الذي أراده الله ليعبد الله على بصيرة. هذا الغرض من تعلم التفسير. بتعلم القرآن ليه؟ عشان العمل، عشان أعمل به. بعض الناس يا جماعة لا يكون له حظ من القرآن إلا الحروف فقط،
كثيرون يتغنون بحروف القرآن وهم بعيدون كل البعد عن العمل بالقرآن. ودي المصيبة الخطيرة جدا. بالضبط كده لما تقرأ كده في أقسام العلماء تجد أن العلماء ثلاث أنواع من العلماء، ذكرت لكم هذا من قبل. عالم بالله وبأمر الله، وهذا هو العالم الرباني، عرف الله وتعلم الأحكام فعمل به، ده العالم الرباني. العالم الايه؟ الرباني، يعرف ربه معرفة حقيقية ويعرف أمر ربه من شرعه وتشريعاته فيعمل ويعلم، ده اسمه العالم الايه؟ الرباني، ده أعلى المنازل. نسأل الله تعالى أن يحشرنا في زمرته، اللهم آمين. الصنف الثاني بقى عالم بالله غير عالم بأمر الله، وده اللي بنسميه العابد. عابد لكن ما عندوش العلم، لكن في العبادة عنده مجهود. صلاة مجتهد قوي في الصلاة، الصيام مجتهد قوي، في الزكاة مجتهد قوي، في ذكر الله مجتهد، في قراءة القرآن مجتهد، عنده اجتهاد في العبادة بشكل غريب، إنما العلم ما عندوش. فده اسمه إيه؟ العابد. والعابد قد يزل لأنه ما عندوش إيه؟ العلم، فبيحتاج يتعلم. الصنف الثالث ده بقى أخطر الأصناف ضررا على الأمة المسلمة، وهو الذي يعلم أمر الله ولا يعرف الله، وده بنسميه العالم الفاجر، وده قاطع طريق والعياذ بالله. ليه؟ لأنه عنده العلم لكن ما عندوش الخشية من الله، فإذا به يسير بالعلم مع كل ناعم ويتبع الهوى، فبيكون الضلال، وده الخطر جدا على الإسلام، خاصة على أهل الزيغ. إنما أهل الحق يعرفونه جيدا. طالب العلم يعرف يميز، عارف مين الدجال ومين العالم، حتى وإن تكلم كلاما معسولا بالنص لكن تفهمه، ده بتاع هوى، ده بتاع إيه؟ هوى، لأنه لم يعظم ربه. وذلك تجده في فجوة بين القول والعمل، كلام شيء والعمل شيء آخر. زي ما ترون كده يقول لك مثلا العالم الفلاني وبيقعد يسمع موسيقى، هو عنده علم لكن ما عرف الله. العالم الفلاني وبيدخن، هو عنده علم ماشي كده لكن لم يخشى الله، فده فاجر. عالم ايه؟ فاجر، عنده علم لكن يلوي أعناق النصوص عشان الأهواء. هي عايزين حرام ولا حلال؟ ماشي حرام يا عم، حلال، على حسب الحال وعلى حسب الهوى. قطاع طريق، قطاع ايه؟ ودول اللي قال عنهم ابن القيم رحمه الله تعالى: هؤلاء قطاع طريق دعوا الناس بأقوالهم إلى الجنة وقطعوا الطريق عليهم بأعمالهم. يعني أذكر أن أحدهم بيسألوا الحاكم في نهاية رمضان: إيه يا شيخ بكرة العيد ولا إيه؟ قال له: اللي تشوفه يا ريس، عايزه بكرة يبقى بكرة، والله بالنص كده، عايزه بعد بكرة يبقى بعد بكرة. شوف، هذا بيسمى العالم الإيه؟ الفاجر، ما بيعظمش الله، فخلاص بقى لعبة في إيد إيه؟ الخلق. اللي أنت تشوفه يا ريس، يا ريس جلول، ماشي كده، عايزه إيه؟ عايزه بكرة هنمشي مع الجماعة بتوع الرؤية يبقى بكرة العيد. لا أنا مش عايزه بكرة، خلاص مع بتوع الفلك، بكرة مش عيد وكله ماشي ولا إيه؟ وكله عنده. فده في نوع من موجود وعنده علم وعنده إيه؟ ودي الفتنة بقى، بس فتنة لمين؟ اللي عنده استعداد لأنه يكون مفتون، إنما أهل الحق لا. واضح؟ يبقى الغرض من تعلم التفسير العمل بالقرآن، عشان تكون من إيه؟ من الصنف الأول، العلماء الربانيين عرفوا الله وعرفوا أمر الله تعالى، قول وعمل.
فده في أعلى المنازل. ولذلك معاذ بن جبل سيدنا النبي قال عنه إيه؟ أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل. معاذ بن جبل يوم القيامة يحمل لواء العلماء فيحشر خلفه العلماء. اللهم احشرنا خلف معاذ يا رب. تخيل معاذ يوم رافع راية مين؟ العلماء. يبقى اللي هيمشي ورا معاذ مين هم؟ العلماء الربانيين. ومعاذ ماشي خلف مين؟ خلف سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. العملية سهلة يا جماعة، مش محتاجة حسابات، مش محتاجة زي ما بيقولوا إخواننا الحبايبنا الجزائريين يقول لك تصعد وتهبط، مش محتاجة ده كله، سهلة جدا. متن الرسالة إيه؟ القرآن الكريم. طيب اللي يوضح القرآن الكريم سنة النبي محمد صح كده؟ يبقى عشان توصل أهو كتاب وسنة بس، خلاص خلصت القضية. سهل مش صعب. واضح؟ طيب الواجب على المسلم بقى في تفسير القرآن، دي مهمة قوي كمان، دي مسألة مهمة جدا. الواجب